المهداوي كيسب الملك، حميد المهداوي كيسب المخزن، حميد المهداوي كيخرج كيسرق اموال الشعب، حميد المهداوي كيفضح اسرار وخبايا الحكومة، والحكومة بين عشية وضحاها تصبح ما كايناش. علاش الحكومة كتسرق؟ ما ضامناش المنصب ديالها وما ضامناش راسها، وحميد المهداوي حتى هو ما ضامنش الحرية ديالو. ولكن في هذه البلاد اللي تيخدم عقلو كيطيروا به الغازي، ما عرفت علاش، ما عرفت اي واحد كينوض كيطالب بالحقوق ديالو وكيطالب بداكشي اللي الضغط اللي كيتمارس عليه من طرف هذه البلاد كيطيروا به الحبس. ما عرفتش انا، يعني انا دماغي بغى يحبس. شكون هو الملك في هذه البلاد، وشكون اللي حاكم هذه البلاد، وشكون اللي مسير الامن، وشكون اللي مسير السجون، وشكون اللي مسير الحكومة، واش الحكومة اللي مسيره الملك ولا الملك اللي مسير الحكومة؟ يعني علاش كتشوفوا نتوما هاد الظلم وكتشوفوا ناس كيتعذبوا؟ واش كتسمعوا على الحبس؟ ياك ما حسبت لك انت كيصايبوا لك النهار اللي كتكون داخل الحبس تشوف شنو فيه، وكيعطيو للسجناء وكيلبسوهم وبزاف د الحوايج، كيحسب لك هكاك راه كيعيشوا في السجن. واش هاد الناس كاملين تيكذبوا؟ هاد الناس اللي تيقولوا الحقيقة كاملين مجرمين. ها قدكمش هاد الحبس في افريقيا، مازال نزيدوا تغرقوا بنادم في الحباسات وتضيعوا في الحياة ديالو، ولا حياة لمن تنادي. زعما انا براسي ديامو هضرنا على الحقوق، هضرنا على بزاف د الحاجات ديالي، انا ما كنعممش، انا ما كنحرضش على شي حاجة، ولكن علاش قال لك انت كتهضر على الحق وعلاش كطالب بحقك؟ اخويا انا راه من ال départ كنطالب بحقي، انا كنقول لهم انا ماشي مغربي، واش ما تعطيونيش انا اخويا طريقي نمشي بحالاتي نخوي هاد البلاد؟ انا ماشي مغربي، انا درت التحاليل ديالي لقيت راسي انا هولندي اسباني، يعني انا ماشي مغربي، انا قاوري، انا مسيحي، انا ماشي مسلم، انا ماشي مؤمن، انا ماشي مغربي، انا ماشي مغربي. ايوا تيقوني انا ماشي مغربي، فتحوا لي الطريق اخويا للبلادات، انا عطا الله البلادات اللي كيرحبوا بيا كيقولوا لي دخل عندنا ومرحبا بك. وعلاش شاديني اخويا في هذا الحبس هنا؟ ايوا راكم قتلتونا.